عليهم أن يبتسموا عند التقاط صورهم، فالناس لا يحبون صورا من سقطرى دون فرحة من فيها. يأتي إليها الزوار من كل مكان تقريبا، وكأنهم يصلون إلى جنة على الأرض. خلف كل هذا الجمال تختبئ تفاصيل يحب برنامج حيث الإنسان تلمسها. الإنسان السقطري على العموم بشكل خاص إنسان مثابر ومكافح في الحياة، ومن مكافحته أولا الإنسان السقطري يعتمد على نفسه وعلى ذاته ويشتغل بجميع الأشغال. طبعا الناس في سقطرى ناس سميحين وناس كرم وناس طيبين. فالناس في البادية لما تروح البادية الناس هناك أكرم من الناس اللي هنا من العاصمة. لو شوفوك غريب والله بيجروا ويروح تدور غنم ولا تيس اللي على الماشية من حقهم لازم يحلفوا عليك انك تاكل معهم ويرحبوا فيك ويقول لك يا اخي خليك معنا يومين 3 ايام انت ضيف هنا، تشعر ان انت مش غريب على البلد هذه، انت بين اهلك. تبعد جزيرة سقطرى حوالي 350 كيلومترا عن أقرب بر يمني، وهو الساحل الجنوبي لمحافظة شبوة، لكنها تبقى دائما راسخة في الوجدان رغم المتغيرات. ومنذ العام 2013 تتبع الجزيرة محافظة أرخبيل سقطرى بموقعها المتميز أقصى الجنوب الشرقي من البلاد. اللي أخذنا من الحياة إن واحد لا يوكل على غيره أولا، ثانيا في الحياة يبغى لها كفاح، واللي يأكل من عرق جبينه يحس بطعم الفلوس، لكن لما توكل على غيرك يجي يدق عليك البيت ويقول لك هذا لا. ما في شيء واحد اسمها إعاقة. الإعاقة في الحياة إعاقة العقل. أنا من نفسي مريض تملك، يعني عملت عملية قلب مفتوح وجلست ثلاث يعني يمكن 1.5 سنة ما اشتغلتش. الحين أنا عايش على حبوب علاج مستدام يسموه علاج مستدام، فنضطر أحيانا نحصل علاج بأكل سعر من المستشفى، وأحيانا يجبروك انك تاخذ من السوق، اللي في السوق غالي احيانا ما يكفيك، يلا تعيش عيالك بالمصروف. فالحمد لله على كل حال. تدور حياة معظم السكان حول البحر، وهو من يحدد نوع نشاطهم وعملهم وهواياتهم. أخرج خارج البيت للسوق، سوق الصيد طبعا،
الشيء المحبب لي، فندور الصيد من الساحل أحيانا الصيد ينزل في الماركت، يعني السوق العام. والصياد طبعا اللي عنده يدفع، واللي ما عنده يبغى. لما تجي لك واحد يقبلك ويقول لك شيل هذا وانت بعدين حاسبني، فشيل ويطلب الله، ثم سدد حق الناس، واللي طلع عليه يطلع للبيت المصارف. وان شاء الله بعد يعني للساعه 11 ونص احيانا يدن علينا اذان الظهر في السوق. محمد هذا اخرته تمام. يعني أمنيتي إذا الله فتح من مكان برزق تمام، وأمنيتي إن يكون لي مكان عمل مستقر تمام. يعني بدل ما أروح جهد مكان بعيد للأسماك وأنا ما عندي مواصلات، يكون مكان معروف مثل زي محل بيع الأسماك، بيع الخضرة أو بيع الدجاج، بيع البيض. يعني الواحد لما يشوف نفسه مستقر محل يأهل نفسه. إذا فتح الله عليك من المحل هذا وسع نفسك مدخل ثاني، مشروع ثاني، وأساس المشروع هو اللي كبر المشروع الثاني. فكر بس الموضوع المادة ما تسمع. يسابق طاقم عمل حيث الإنسان الوقت لإنجاز مشروع يغير من حياة عرفات. فبعد شهر ونصف يحل مايو آيار برياحه الشديدة على الجزيرة، موقفا معظم الأعمال، وتعود الحياة إلى طبيعتها في شهر سبتمبر أيلول.
مشيت عرفات، تنقلت بين العديد من الأعمال وكافحت لأجل أسرته، حيث الإنسان قرر أن يكمل معك الطريق ويفتح لك محل خاص يبيع الاسم. الحين لما جبتني من البيت العين يعني عامل ولا جبتني صاحب محل؟ لا، هذا بإذن الله تعالى راح يكون محلك. لا وراح يكون مصدر رزق ان شاء الله تعالى. تمزح لا معي. ما امزح والله. أمانة والله. هذا محلك والله. الله يكرمك حبيبي. شكرا مبارك. شكرا شباب. الله يحفظك. حين ترى من فعلك أثرا فالأسعد عنك في أعماقك شيء خير قد يحدث فرقا ويغير يمنح إلهاما أو قمرا من ضوئك أنت. والله أنا شعوري ما يوصف الفرحة، ودخل على البيت بيتي سرور وكأننا أنا نملك الدنيا كلها. يعني مشروع تغيير حياة الإنسان ويخلق بشاشة. بالنسبة للمشروع غير في حياتي كثير. أولا كنا نفكر بحق الأدوية بحق البيت، لكن الآن لا عدنا نحتاج لأي شخص ولا نحتاج لأي معروف بفضل الله وجهدنا. وهذا المشروع يعني فتح لنا يعني أبواب خير. كون المشهد حولك بالنسبة للمشروع اللي يغير في الحياة، إننا ما عندنا نعتمد على الناس، كسبنا معيشة طيبة. نشكر مؤسسة توكل كرمان برنامج حيث إنسان على كل ما بذله من جهد ودعمنا بعد الله عز وجل. لا حدود للأمان التي يحققها حيث الإنسان، فها هو عرفات كما أراد وتمنى يقف جوار محله الخاص ينتظر الرزق في واحدة من أجمل جزر الدنيا كما تصنف، لكن بالنسبة إليه هي الآن حقا من أجمل البلدات، ففيها تحقق له حلم كان يوما غائبا خلف أمواج المحيط الذي يحمي موطنه. حيث الإنسان. هذا البرنامج برعاية مؤسسة توكل كرمان.